السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أمين العثمان. تكلمنا في الحلقة الماضية عن الحرب الروسية الأوكرانية، وهل أوكرانيا هي فخ أم ضحية. تكلمنا عن عدة أمور تثبت أن تم التخطيط والعمل على قيام هذه الحرب. طبعا حتى نتأكد من هذا الكلام احنا لازم نتكلم عن أنه من هو المستفيد من هذه الحرب، لأنه إذا أردنا أن نتأكد ونأكد على هذا الموضوع لابد أن يكون هناك ناس مستفيدين، وهذا يدلل على أن الناس هذول سعوا إلى عمل حرب في المنطقة الأوروبية. أولا قبل أن نبدأ، لأنه جاءني بعض الاستفسارات وبعض الملاحظات من الفيديو السابق، وكان في بعض الفهم اللي يعتبر فهم خاطئ، لأنه إن إحنا نقف مع أوكرانيا ضد روسيا أو إحنا نتعاطف مع طرف ضد الطرف. لكن أنا حب نأكد قبل أن نبدأ الآن وفي البداية إنه إحنا كمسلمون وكفلسطينيين، وأنا كفلسطيني طبعا إحنا ضد الحروب بكل أشكالها وكل أنواعها، وإنه كمسلمين أيضا ديننا الإسلامي دين السلام، وهو يحرم الدم على المسلمين والاقتتال بينهم والدمار. فإحنا نحلل بطريقة موضوعية بغض النظر عن أي طرف، لا محايدين، لا ننضم لأي طرف ضد الآخر، وندعو الله السلام لنا ولجميع المسلمين ولكل الإنسانية. في عدة عوامل راح نتحدث عنها، أهمها هي أن هناك دلائل على أن أمريكا سعت إلى قيام هذه الحرب وإلى إدخال روسيا وقيام الحرب في منطقة أوكرانيا أو منطقة دول البلطيق. من ضمنها عدة أمور اقتصادية. أهم شيء الأمر الاقتصادي، إنه إذا كان الأمور الاقتصادية مستتبة وجيدة بالنسبة للدول الأوروبية بشكل عام والمنطقة دول البلطيق بشكل خاص، سيكون هناك ابتعاد عن الحظوة الأمريكية والحضن الأمريكي، وسيكون تفرد في القرار. الشيء الآخر أنه روسيا في حالة نهوض وقوة اقتصادية بعد ما كانت منهارة، وانهيار اقتصادي كبير بدأت تعود مرة أخرى، فيجب أن لتنفرد أمريكا بالعالم أن تقضي على هذه النهضة الاقتصادية بأي شكل. في عدة دلائل زي ما قلنا. الدليل الأول اللي إحنا راح ننظر إليه وهو أكبر دليل على هذا الأمر اللي هو نورد ستريم 1 و2، الخطوط الطاقة اللي تصل إلى ألمانيا وإلى أوروبا. هذه خطوط طاقة راح تغني ألمانيا خصوصا وأوروبا بشكل عام عن التبعية الأمريكية، لأنه حترخص الطاقة في أوروبا، حيكون فيها رخص، حيكون فيها استغناء عن الإمدادات التي يعني سواء الأمريكية أو الإمدادات من الدول التي تحتضنها أمريكا والمنتجة للغاز وللنفط، مثل دول الخليج، دول أمريكا الجنوبية، دول أخرى. فهذه مشكلة بالنسبة لأمريكا. ليش؟ أمريكا هي دولة تعيش على الحروب دائما، وتاريخها معروف بهذا الشيء. فأي مكان وأيا كان في استقرار في منطقة، تكون هذه المنطقة تزدهر اقتصاديا وتبعد عن الحاجة إلى الغير. لكن أمريكا هي دائما تثير الحروب والمشاكل، وزي ما ذكر الدليل على ذلك أنه وزير خارجيتها سابقا هنري كيسنجر، لأن أمريكا هي دائما تكون في قلب المشاكل التي تحصل في العالم، لكن لا تتدخل دائما، سواء أنه هي مشاكل دخلت فيها ولا لا تتدخل دائما، لكن تمسك بخيوط تلك المشاكل حتى إنها إذا احتاج الأمر تتدخل أو تنهيها. هذا من كلام هنري كيسنجر. المثال الحي لتفرد أمريكا في العالم هي تفردها في كثير من القرارات والحروب الكبيرة التي تمت، وخصوصا في العالم الإسلامي والمنطقة العربية، ومن ضمنها أفغانستان
والعراق وليبيا وسوريا، وأكيد طبعا على رأس هذه المناطق كلها هو فلسطين وما يحدث فيها، والدعم للعدو الصهيوني بكامل السبل بشتى السبل وكامل الأسلحة، وحتى بالرأي العام العالمي والدعم السياسي والاقتصادي بكل شيء، وسيطرتها على الرأي الأوروبي وعلى القرار الأوروبي بأنهم يدعموا العدو الصهيوني في حالة حدوث الحروب والمشاكل، وآخرها الحرب على غزة. أمريكا تريد أن تخوف أوروبا من روسيا، فهذه يعني لذلك هي حاولت جر روسيا إلى الحرب، لأن في حالة وجود حروب وفي خوف من طرف آخر سترتمي أوروبا في حضن أمريكا. هذا من ضمن الأسباب، وأنه أمريكا هي الآن تسعى إلى السيطرة على العملاق الصيني من ناحية اقتصادية أو عسكرية خصوصا، وهو قادم بقوة، وأمريكا تخشى من الصين وما يمكن أن تحصل، وحتى أنه في بعض الأمور والمشاكل اللي تحدث الآن حوالين تايوان، فلكي تستطيع أمريكا أن تقف ضد الصين لازم الآن تنفرد وتخسر روسيا وتبعدها عن المسرح السياسي. ثاني شيء تحصل على الدعم الأوروبي في حالة حدوث حدوث معارك أو يعني مشاكل مع الصين، تجد الدعم من أوروبا كاملا. اللي حصل برضو في النهاية نتكلم إنه اللي حصل في أوكرانيا الآن وما بين بعد ذلك، وابتعاد أمريكا وتركها للأمر ومجرد أسلحة، هذا فضح أمريكا أمام أوروبا وأمام العالم أجمع، خصوصا الدول الصغيرة، حيث اتضح بشكل لا يترك مجالا للشك أن أمريكا لن توفر الحماية للدول الصغيرة في حالة دخولها في مشاكل مع دول كبيرة زي روسيا مثلا، بل يعني راح تبتعد وتستنكر وتحاول أنه تساعد من بعيد لبعيد، لكن لن تغامر بنفسها في هذه الأمور. وسواء كانت هذه يعني حتى يعني كل ما كانت الدولة صغيرة والدولة يعني مستهلكة وغير منتجة ولا يوجد يعني تأثير إلها على الاقتصاد الأمريكي، فبالعكس حنلاقي أن أمريكا لن تساعدها بشكل صحيح وتقف بجانبها في حدوث مشاكل، بل تستعملها ثم تتركها. ونرجو أخذ العبرة يعني للجميع، جميع الدول من هذا. وفي النهاية أنه أوروبا اتضحت لها الأمور وبدأت تعرف ما يحدث. هو المؤتمر السياسي الذي عقد في تركيا في الأسبوع الماضي، وحضره شخصيات كبيرة، ومن أهم الشخصيات هذه المستشار الألماني والرئيس اليوناني، وهذا يدل على أنهم عرفوا أن أمريكا لن تساعدهم في حالة حدوث مشاكل، وأن حضورهم إلى تركيا هذا نوع من الدبلوماسية لحل المشاكل القائمة. كان معكم أمين العثمان، حبينا نوضح الأسباب. شكرا لكم ولتواجدكم معنا، وأرجو منكم الاشتراك بالقناة وعمل لايك وتفعيل الجرس ووضع أي أسئلة، أي استفسارات أو أي مواضيع تحبوا أن تكون موجودة أو نتحدث فيها، فأنا جاهزون، وإن شاء الله نراكم على خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.